وبالمناسبه، على ذكر الجمهور، كنتمناو يكون الجمهور بجانب الفريق في المقابلة ديال غدا ويكون حاضر بقوة في جميع المقابلات ديال الحسنيه اكادير ان شاء الله. شكرا. في رئاسة النادي مجددا؟ لا، كنظن لا، كان واحد الجيل جديد ديال المسيرين، حنا غادي نكونوا معاهم بطبيعة الحال، ولكن جاء دور واحد الموجه جديدة ديال المسيرين، شباب عندهم طاقات، عندهم تكوين في اعلى مستوى، وحنا غادي نساعدوهم بالتجربة ديالنا المتواضعة مع السي اكشار. حنا غادي نبقاو معاهم ونساعدوهم الا كانوا هما كيطلبوا المساعدة ديالنا. حنا رهن الاشارة ديال الحسنيه. كنظن ان العمل هو العمل. النصيحة ديالي هو العمل والصبر، لان تسيير فريق في حجم الحسنيه اكادير كيتطلب يعني عمل كبير وتضحيات وكثيرا من الصبر، لان المهام ديال رئيس حسنيه اكادير صعب. كان هناك ضغط، الضغط ديال النتائج، الضغط ديال الجمهور، الضغط ديال واحد العدد ديال الامور. الا ما كانوش الناس مجموعين ومتفاهمين ما بيناتهم، ما غاديش تكون شي حاجة كبيره. mais خاص العمل، والعمل على جميع المستويات، التنظيميه، الاقتصاديه، الرياضيه. حنا عندنا ثقة في هاد اللاعبين والطاقم السي عبد الهادي السكيتيوي، وان شاء الله الامور غادي تكون من حسن الى احسن، وشكرا لكم جميعا. انا كنتفاجئ بهذا. حنا درنا الجمع العام باش لاقاله هذا المكتب، وداك الشيء هو اللي تم. ولا كانوا هما وضعوا الاستقالات، حنا ما فراسناش هذه القضية ديال الاستقاله. فراسك السي؟